وين عشاق تربية أسماك الزينة؟ من داخل سوق الغزل راح تلقى كل الألوان الزاهية والمميزة يم علي راضي، المعروف بتعامله الطيب وخبرته بهذا المجال. عنده تشكيلة متنوعة من الأسماك الاستوائية النادرة، وعنده أحواض جاهزة حسب الطلب. ايش معنى انت من دون كل اهل السمك انت الوحيد تعطي عروض؟ واحد عراق علي راضي. هذا مال شوي. هذا ما شوي. مال شوي، هذا ب 25 زوج. هذا فقط عندي، ما حد يجيبه. هذا يسموه كوي، هذا يصير الطول ماله متر و20، واحدة ب 1000 دينار. واحدة ب1000. إيه. هذا شنو؟ هذا الزوج مالته ب 5000 دينار. هذا باع الاشارة مال المرور. هذا التترا، تريد تزين الحوض مالتك تاخذ من هذا، ما انقطع، ب 5000. وعنده مجموعة كاملة من الأعلاف والمستلزمات الخاصة بالأسماك، وبمناسبة شهر رمضان مسوي عروض كلش قوية على الأسماك والأحواض والأعلاف وهدايا خاصة للزبائن. طبعا استاذ خالد، هذا مكاني اول واحد تصوره، يعني حتى انا ما منزله بحساب. هذا 15، هذا ب 20، 23، 25، 30، ومسوي عرض ويا كل حوض زوج هديه، وحتى كيس ما يعطيك وياه. وصلنا لعبد الحي. عبد الحي، فرع سوق الغزل، 5. ها شنو؟ وإذا تدور على أسماك زينة مميزة، أحواض بجودة عالية وعروض ما تفوتك، لا تفكر مرتين، مر على علي راضي بسوق الغزل وشوفه بعينك. انت بعد ما تجي من الشارع تجي تطبق السيارة عبالك مطعم، عندك على الشارع. هاي القطعه، طبق سيارتك، حتى ميز مال طعام راح اخليها، كافتيريا اقلبها والله.